Assalamu alaikum everyone, this is Mubin here with another new lesson. Inshallah, in today's lesson we're going to be covering Surah Al-Muddathir. If you guys are new to this video, please go down below and press subscribe. What that means is whenever I release a new video, you guys will get an update and can follow all the videos through there, inshallah. The channel name is Mubin āyāt. The main purpose of the videos is to improve Qur'an and Tajweed recitation. So if you guys have missed the videos, there's two playlists. One is Holy Quran playlist on my channel, and also Nurani guided lessons for beginners. So please check that out on my channel Mubin āyāt, and also share and subscribe. The main purpose is to improve Quran, and hopefully everyone can get reward through even 5-10% improvement, inshallah. We'll see benefit in your salah and Quran recitation, inshallah. Okay, so Surah Al-Muddathir is quite a long surah, roughly about 3 pages, so we're going to cover it in 3 parts, inshallah. So if you guys follow me, what we're going to do is we're going to cover each ayah roughly 3 times until we reach the end. We're going to try and cover at least up to here, inshallah, today. Yeah, and then what we're going to do is we're going to carry on from there in the next lesson. Okay, so let's start from the beginning. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر يا أيها المدثر يا أيها المدثر. Read after me this time. يا أيها المدثر قم فأنذر قم فأنذر قم فأنذر وربك فكبر وربك فكبر وربك فكبر. From the beginning. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر وثيابك فطهر وثيابك فطهر والرجز فاهجر والرجز فاهجر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولا تمنن تستكثر ولا تمنن تستكثر. One more time. ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر ولربك فاصبر ولربك فاصبر. Okay, from the beginning up to here, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور
ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير فذلك يومئذ يوم عسير فذلك يومئذ يوم عسير. Read after me this time. فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير على الكافرين غير يسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا. One more time. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا وبنين شهودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ومهدت له تمهيدا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا ثم يطمع أن أزيد كلا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا سأرهقه صعودا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر إنه فكر وقدر إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نذر ثم عبس وبصر ثم نذر ثم عبس وبصر ثم نذر ثم عبس وبصر. One more time.
ثم نذر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر ثم أدبر واستكبر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Okay, so that's one whole page. That's it for today's lesson. What we're going to do is we're going to cover from the beginning up to there without repeating, and we're going to try and cover it with tajweed, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نذر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Okay, so inshallah in the next lesson we're going to cover part 2 of Surah Al-Muddathir. Assalamu alaikum everyone, take care, remember me in your du'as. Assalamu alaikum.